في 24 من يناير كانون الثاني، بعد أن دقت الساعة 6 صباحا مباشرة، أبحرت السفينة بانا من ميناء مرسين التركي. كانت وجهتها المعلنة ميناء قابس التونسي، لكن على بعد 400 كيلومتر من الساحل الليبي توقف جهاز الإرسال في السفينة عن العمل، واختفت عن شاشات الرادار. قبلها ب5 أيام اجتمع قادة دول العالم بمن فيهم الرئيس التركي أردوغان في برلين. كان الهدف من لقائهم مناقشة أوضاع ليبيا، وسرعان ما تم الاتفاق على حظر إرسال الأسلحة إليها من أي قوة خارجية، خصوصاً أنها واقعة في براثن الحرب منذ 9 سنوات. BBC أفريكا آي ستظهر لكم كيف انتهكت تركيا هذا الاتفاق بعد أيام قليلة من مغادرة أردوغان لبرلين. لقد تتبعنا رحلة السفينة بانا عبر البحر الأبيض المتوسط للإجابة على بعض الأسئلة البسيطة. أين ذهبت؟ ما كانت حمولتها؟ وكيف يمكن لهذه السفينة أن تخبرنا كيف تشعل القوى العالمية وقود حرب جلبت البؤس للشعب الليبي؟ يتحارب فصيلان رئيسيان للسيطرة على ليبيا. في الغرب حكومة الوفاق الوطني التي تدعمها الأمم المتحدة وتسيطر على العاصمة طرابلس، فيما يسيطر الجيش الوطني الليبي على معظم ما تبقى من البلاد. لكن هذين الفصيلين ليس اللاعبين الوحيدين، فهناك ما لا يقل عن 6 قوى أجنبية تتنافس للتأثير على مستقبل البلاد وتغذي الحرب الأهلية الليبية بالسلاح والمال والرجال. تدعم كل من روسيا ومصر والأردن والإمارات الجيش الوطني الليبي، فيما تدعم تركيا وقطر حكومة الوفاق الوطني. لو عدنا إلى ربيع العام الماضي لشاهدنا مثالاً على الدعم التركي على الأرض. أكثر من 50 عربة قتال يتم إنزالها من سفينة شحن في ميناء طرابلس. هذه ناقلات جند مدرعة من طراز كيربي 2، وهي من صنع شركة BMC التركية اشترتها الحكومة التركية. نحن نعلم بأن تركيا أرسلت هذه الأسلحة إلى حلفائها الليبيين ليس فقط بفضل شريط الفيديو هذا، بل أيضاً من صور الأقمار الصناعية هذه للسفينة وهي ترسو في طرابلس في 18 من مايو أيار 2019، ومن صورة السيلفي هذه على موقع فيسبوك وهي تظهر العربات ذاتها على متن السفينة ذاتها وفي اليوم ذاته. عندما كانت هذه العربات تشحن، كان هناك قرار للأمم المتحدة ساري المفعول يلزم كل الدول الأعضاء بمنع تزويد أو بيع أو نقل الأسلحة إلى ليبيا. أحد أسباب حظر السلاح هو أن شحنه إلى الفوضى الليبية قد يؤدي إلى انتقاله وبسهولة إلى أيدي من يجب ألا تصلهم. وهذا ما حدث بالضبط مع هذه العربات. تظهر أشرطة فيديو على فيسبوك بأنها انتقلت إلى أيدي مقاتلي ما يسمى بميليشيا لواء الصمود. لواء الصمود ذاك هو بقيادة هذا الرجل صلاح بادي، وهو واحد من أمراء الحرب فرضت الأمم المتحدة عقوبات عليه لمحاولته تقويض جهود التوصل إلى حل سياسي في ليبيا، ودوره في مصرع 115 شخصاً معظمهم من المدنيين لقوا حتفهم خلال القتال في طرابلس في 2018. لا نعرف أين انتهت هذه العربات، ولكننا نعرف بأن أسلحة كهذه تتعرض في خضم فوضى الحرب للضياع.
تظهر هذه الصور التي التقطت في يناير كانون الثاني 2020 كيربي 2 مطابقة لتلك التي استلمها رجال صلاح بادي في أيدي المقاتلين على الجانب الآخر من معركة طرابلس. دمرت عربة واحدة على الأقل خلال القتال. لكن وفي الوقت الذي نشرت فيه هذه الصور على وسائل التواصل الاجتماعي كانت شحنة جديدة من الأسلحة في الطريق. بدأت رحلة بانا من بيروت. غادرتها في 21 من يناير كانون الثاني في حدود 7 مساء متجهة إلى ميناء ميرسين التركي. قبل ذلك بيومين فقط كان الرئيس التركي أردوغان في برلين للمشاركة في مؤتمر دعت إليه المستشارة الألمانية أنجيلا ميركل. جمع لقاء برلين كل اللاعبين الرئيسيين في الحرب الليبية، وترأسه الأمين العام للأمم المتحدة أنطونيو غوتيريس، واتفقت هذه القوى بما فيها تركيا على وقف إرسال الأسلحة إلى منطقة النزاع. Today, all participants committed to refrain from interference in the armed conflict or the internal affairs of Libya. تركيا ليست الدولة الوحيدة التي ترسل أسلحة إلى ليبيا، ولكن ما نوشك على عرضه هو أكبر انتهاك صارخ لحظر الأسلحة الذي فرضته الأمم المتحدة حتى الآن. في 24 من يناير كانون الثاني غادرت بانا بناء ميرسين لتبحر من جديد، وبحسب ما ذكره أحد البحارة الذين كانوا على متنها فإن وجهتها المعلنة كانت ميناء قابس في تونس. ولكن في 27 من يناير كانون الثاني وفيما كانت متجهة نحو الساحل الليبي أغلق جهاز الإرسال الخاص بالسفينة. أين ذهبت؟ هذه الصور التي التقطت يوم 28 من يناير كانون الثاني قد تعطي فكرة. التقط قمر صناعي 3 بقع صغيرة جدا في شمال شرقي طرابلس لا تكاد ترى في البحر الأبيض المتوسط. في الوسط سفينة لها ذات أبعاد وألوان بانا تماما. ولكن ماذا عن السفينتين الأخريين؟ هذه الصورة الملتقطة من طرابلس في 29 من يناير كانون الثاني تعطينا مفتاحا آخر لحل اللغز، فهي تبين بأن بانا كانت برفقة فرقاطتين عسكريتين من طراز جي. البحرية التركية هي الوحيدة التي تستخدم هذا الطراز من الفرقاطات. وتكمل المشهد صور أوضح التقطتها الأقمار الصناعية في اليوم ذاته، وهي تظهر بانا راسية في ميناء طرابلس. فما هي الحمولة التي كانت البحرية التركية تحميها؟ هذا الفيديو الذي نشر على تويتر في 30 يناير كانون الثاني يقدم جواباً، ويزعم بأنه التقط في قبضة السفينة بانا، ويظهر أنواعاً من الأسلحة، منها هذه العربات القتالية المصفحة، هذه المدافع الذاتية الحركة، وهذا المدفع المضاد للطائرات. لا يحتوي هذا الفيديو ما يشير إلى اسم السفينة التي نشاهد حمولتها، ولكن فريق BBC أفريكا آي حصل على هذه الصور الحصرية التي التقطت على متن السفينة عينها وخلال الرحلة ذاتها. نحن نعلم بأنها السفينة المعنية، لأن ترتيب العربات الذي نراه هنا يتطابق تماماً مع ما شاهدناه في الفيديو. وتؤكد واحدة من سلسلة صور أن السفينة هي بانا بالفعل. إنها صورة التقطت من الجسر، وفي الخارج نرى إحدى الفرقاطتين من طراز جي اللتين رافقتا بانا عبر البحر الأبيض المتوسط.
كما يمكننا أن نرى بأن النوافذ والدرابزون متطابقة تماماً مع تلك التي في بانا. 3 أيام بعد أن غادرت طرابلس، وصلت بانا إلى ميناء جنوة الإيطالي، حيث أبلغ أحد أفراد طاقمها السلطات هناك بأن السفينة استخدمت لنقل أسلحة. هذا الادعاء مدعوم بصور التقطتها السلطات الإيطالية على متن السفينة. إحدى الصور تظهر نمطاً فريداً من الأثر الظاهر على المنحدر، بصمة علامات تتطابق تماماً مع الفيديو الذي تم تصويره عندما كانت الأسلحة لا تزال على متنها. في مقابلة مع السلطات الإيطالية، أضاف 5 بحارة تفاصيل أخرى إلى ما نعرفه من الدليل البصري. أبلغ أحدهم الشرطة: ذهبنا إلى مرسين لتحميل أسلحة، سمعت صوت عربات مجنزرة تنقل إلى متن السفينة. أبلغ آخر السلطات بأن الأسلحة كانت تضم دبابات وسيارات جيب ومدافع مضادة للدبابات ومتفجرات. وقال إن 10 جنود أتراك كانوا يحرسونها. قال البحار الأول إن بانا رست في طرابلس عند الغروب، وأبلغ الطاقم بالنوم في حجراتهم، وأن تفريغ حمولة السفينة تم تحت جنح الليل. كما أخبر الشرطة بأن طاقم السفينة أعطي توجيهات بالكذب عن هدف مرورها بليبيا، فقد أبلغهم قادتهم بالادعاء بأنها توقفت بسبب إصابتها بعطل فني، إذ ما سئلوا عن سبب توقفهم في طرابلس. في 4 فبراير شباط أدان الأمين العام للأمم المتحدة أنطونيو غوتيريس تجاهل بعض الدول الأعضاء الصارخ لكسر الحظر الذي تفرضه الأمم المتحدة. Meanwhile, Security Council resolutions are being disrespected even before the ink is dry. لكن القرارات والإدانات فشلت في إنهاء حرب ليبيا. بعد 14 يوماً تم تسجيل قصف ميناء طرابلس على هاتف محمول. أشهر الجيش الوطني الليبي مسؤوليته قائلاً إنه هاجم سفينة تحمل أسلحة من تركيا. العملية اليوم أمس ليست عملية هجومية، بل عملية دفاعية من أجل منع المجموعات الإرهابية من حصولهم على أسلحة ومعدات متطورة وذخائر. لا تظهر أي أسلحة في هذا الفيديو، ولكن مرة أخرى وجدنا دليلاً على سفينة لم يكن يفترض بها أن تكون هناك. هذه آنا، سفينة شحن مسجلة في ألبانيا. تظهر صور الأقمار الصناعية أنها رست في طرابلس في 18 من فبراير شباط، قبل ساعات فقط من القصف. وبعدها بيوم، عندما وصلت وسائل الإعلام العالمية إلى الميناء، كانت السفينة قد غادرت واختفت من شاشات الرادار. لكن فريق BBC أفريكا آي عثر عليها. على بعد 180 كيلومترا في ميناء مصراتة، أفرغت آنا الحمولة التي جلبتها من تركيا. في 24 من فبراير شباط نراها مجددا قبل أن تترك مصراتة فارغة تماما. مثل بانا، جاءت هذه السفينة من ميناء مرسين التركي. ومثل بانا، توقف جهاز إرسالها عن العمل قبل توجهها إلى ليبيا. لم ترد الحكومة التركية على نتائج هذا التحقيق.